عندنا هاد la pièce، بسم الله ما شاء الله، راح نديروها steak champignons à la crème. عمر راك مليح، راكم مليح شوية. هذا كي يتحمص ستاك تاعنا مع البصل ويبدا يدير الحس، يعني يشف morceau زبدة، نزيدو مع الشامبينيون تاعنا باش يتسوطا مليح مع الزبدة. شوية برك تاع الملح parce que la moutarde sauce soja راح يجي موراها. فلفل كحل، مغارف كبار تاع la moutarde عمرين مليح، ونقلبوا الخليط تاعنا مليح. شوية la sauce soja، شوية برك، هذه double concentrée dark. نمرقوا بالماء بقري، نكملوها ب la crème fraîche تعقد شوية، و la recette تاعنا راهي واجدة. بسم الله.